Les clés USB, non? كاين les clés USB. Clés USB pour le chargement. D'accord. كاين دابا هنايا غيتركبوا لهم سميتو، غيتركبوا لهم les écrans télé ديالهم. فين غيكونوا؟ غادي يكونوا les écrans télé، غيكونوا. Climatisé. Climatisé, chauffé. Oui, Wi-Fi. Wi-Fi, Wi-Fi passager. Donc le Wi-Fi technique, c'est pour les systèmes et la billettique, et le Wi-Fi passager pour les usagers. Donc قالنا دابا les systèmes ولا billettique ان شاء الله. Donc غادي يكون واحد تما، واحد هنايا. Billettique. كاين un valideur، كاين un valideur، كاين un valideur auprès du chauffeur، كاين un valideur. هنايا. وكاين une troisième porte. كاين une troisième porte. تما vous mettez pas de valideur. غير جوج. Bon, merci de. Et en général, كتكون la porte de devant هي ديال l'entrée. Ah, d'accord. Très bien. Ça, c'est bien réfléchi. Absolument, réservé. أربعة suffisant. هادو ما énorme كيديروا أربعة. C'est le capage هو déjà. كاين le système billettique. Il n'y a pas de caisse. Il n'y a pas de caisse. غير هو دابا billettique déjà. يلا بارك عليك. Wait. Merci. شكرا. شوف هذا مرحبا ما كتبان. كريم. شهدتوا معنا اليوم، انا سيد الولي ترأس الحفل التسلم ديال الدفعة الاولى من برنامج الاستثمار التعاقدي لعقد التدبير المفوض الجديد اللي فيه اقتناء 247 حافله. اليوم كنستلموا 70 حافلة كدفعه اولى، على اساس استلام الدفعات الاخرى في المتبقي من الايام، سواء اما عبر ميناء اكادير او لا عبر ميناء الدار البيضاء. هذا البرنامج الاستثمار التعاقدي هو في اطار النموذج الجديد لعقود التدبير المفوض. المفوض اللي وضعته وزارة الداخلية في اطار الاستراتيجية الجديدة للتنقلات الحضريه، وهو برنامج استثماري طموح. القيمة الاجمالية ديالو بالنسبة لاغلب المدن او الحواضر ديال المغرب كتبلغ 11 مليار ديال الدرهم. وضعته وزارة الداخلية من اجل الرفع من مستوى النقل الحضري في الحواضر المغربيه، وهي حافلات كما كتلاحظوا انها حافلات صديقه للبيئة بتكنولوجيا جديدة تشمل على نظام للتذاكر اللي هو عصري، نظام للمساعدة على الاستغلال. وبالتالي فانها يمكن نقولوا بانه اليوم اكادير يمكن لها دارت الخطوة الثانية في اطار تجويد التنقلات الحضرية بعد البرنامج الاول اللي كان فيه المشروع ديال Busway اللي كما كتعلموا تا هو فيه 30 حافله، وبالتالي فان العدد الاجمالي للحافلات غيكون 277 حافلة اللي غادي تشغل في اكادير في القريب من الايام المقبلة ان شاء الله، وذلك في اطار التجديد ديال العقد التدبير المفوض اللي حنا بصدد ديالو في افق نهاية السنة غيكون عندنا مستغل جديد اللي يستغل هذه الحافلات الجديدة ويشغلنا ال Busway ويشغل لنا حتى le réseau جديد، يعني الشبكة ديال النقل الحضري التي تمت اعاده هيكلتها بمناسبة المشروع ديال ال Busway.